السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم اخوان؟ ان شاء الله بخير. معكم اخوكم حيدر نوفل. درسنا لهذا اليوم طريقة تنزيل الاكواد على المزرعة السعيدة. مثل ما تشوفون هاي الاكواد كلها شغالة. احنا راح نشتغل على هذا يعني كلب الابرادو، ما يخصم لا ذهب ولا دنانير. مثل ما تشوفون انا انزل ذول الاثنين، وفي اكواد يعني تخصم ذهب. هذا مثلا مو الابرادو يخصم 9000، طعام القطة يخصم 1 دينار، القطة زهرة برج القوس تخصم 1000، يعني خروف الأخضر يخصم 6000، الحصان الأزرق المجنح يخصم 60 دينار. مثل ما تشوفون راح أضيف لكم أني هذا الأكواد تحت الفيديو، وأعطيكم رابط موقع جميل جدا للمزرعة السعيدة، كل ما يخصها ويتعلق بها. نبدأ على بركة الله، ندخل على المتجر، نفتح برنامج تشارلز، نفرغ السلة، نفعل ال break، ونشتري كومة قش واحدة. ننتظر رسالة تشارلز. أول رسالة edit request ندخل عليها، ثم إلى IMF وال QU نفتحها ونفتح ال data، ال ID تجعلها number وتحط الكود اللي انت رايده. راح نعطي لصق ونضغط execute. مثل ما تشوفون اعطانا overview والسهم اللي فوق يعني عيد الكرة، انت بطيء، انا تعمدت ابطئ يعني حتى اعيد اشرح لكم بالتفصيل. ندخل على IMF، نفتح ال QU 70L number، نلصق execute. مثل ما تلاحظون اعطانا السهم لتحت وثلاث خيارات، نرفع ال breakpoint ونضغط execute. مثل ما تشوفون عادي اذا اعطاك X ولا اي شيء يعني. ننتظر تفاعل، نذهب الى jar ونرجع للمزرعة السعيدة. ننتظر اخوان تفاعل معنا زر الحفظ ونرجع للمزرعة السعيدة. مثل ما تلاحظون اخوان انقر لتطعمه لحم الان، نطعمه لحم. طبعا طريقة جديدة ويعني حصرية مني لكم اخوان، طريقة جميلة تستفادون منها. شوفوا مثل ما تشوفون انا هذا شكله جميل، نزلت عجبني، وهذول يعني ما يخصمون، تستفاد منه كم تنجز به انجازات. في بعض اكواد كثيرة يعني تخصم 1000 2000 ما موجودة بالمتجر. واذا عجبكم الفيديو لا تبخلون بال like والاشتراك بالقناة لكل جديد وحصري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.